السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كل اللي بيشوف الفيديو يكون في اتم صحة وافضل حال. في فيديو النهارده هوريكم طريقة حلوة قوي لاجنحة الدجاج بالبطاطس، طريقة غير معتادة. ان شاء الله كده تشوفوها وتجربوها وتعجبكم كتير جدا جدا. تابعوا الفيديو للنهاية، وبفكركم كده من اول الفيديو باللايك والشير وسبسكرايب للقناة. ويلا نبتدي. عندي نص كيلو من البطاطس قطعتهم بالشكل ده علشان يبقوا مناسبين مع الاجنحة، وهحمرهم في كمية زيت مناسبة زي ما انتوا شايفين كده علشان كلهم ياخدوا لون واحد. وهطلعهم مجرد ما ياخدوا اللون بالشكل ده كده، وهقلل كمية الزيت وهنزل بأجنحة الدجاج هديها صدمة كده ولون حلو. هنا احنا بنتخلص من الزفرة بتاعة الأجنحة لو لسه فيها أي نسبة زفرة، وكمان بنديها ريحة كده وشمخة حلوة قوي قوي، وبنوقف نزول الدم كمان. جربوا بس الطريقة وإن شاء الله تعجبكم والله. هنا بقى الصينية اللي انا هشتغل فيها معايا حبتين بصل كبار متقطعين حلقات، وفلفل احمر واخضر الحرارة بتاعتهم وسط، معلقة صغيرة من الثوم، معلقة صغيرة من الجنزبيل، ده جنزبيل فريش. لو مش موجودة عندكم ضيفوا نص معلقة صغيرة من الجنزبيل البودر. هنا بقى عندي البهارات بتاعتي: معلقة كبيرة من بهار الفراخ، معلقة صغيرة من كل فلفل اسمر وكزبرة وكمون وكركم. وزي ما قلت لكم لو مش عندكم الجنزبيل، ضيفوا جنزبيل بودر، ولو عندكم كاري كمان ممكن تضيفوا. همسك بقى الكلام ده كده وامرته كده بايدي زي ما انتم شايفين. مفيش احسن من ايدينا صراحة، يعني الجوانتي الله اعلم مصنوع من ايه، اعملي بايدك وخلاص. هوزع بقى كده البطاطس. انا مرضتش احط هنا معلقة زيت، قلت يعني كفاية الزيت اللي انا عملت فيه البطاطس والاجنحه. وكمان لسه هحط دلوقتي في الصوص اللي هنشربه للصينيه بتاعتنا. هنا كده وزعت البطاطس بالشكل ده تحت كده فوق البصل على طول، وهوزع بقى كده او ارصص الاجنحه. ونبتدي بقى ان احنا نجهز الصوص او التشريبه اللي احنا هنسوي فيها الصينيه الجميله دي. معايا كده في بوله معلقتين كبار من الصلصه، ممكن تحطوا معلقه صلصه ومعلقتين كاتشب مثلا، بيدي طعم حلو برضو. هنا ده دبس الرمان انا عملته معاكم قبل كده، هنحط برضو معلقه كبيره. عصير ليمونتين كبار، ومعلقتين كده من الزيت او معلقه واحده بس كده من الزيت. ومستردة معلقه واحده، معلقه واحده من الباربيكيو، معلقه من الصويا صوص بس هنا هيزيد معايا شويه، او لو عندكم الفاتح ضيفوا معلقه. هنقلب بقى الكلام ده كويس جدا، وهنزل كمان بشويه من الزعتر، هفركهم كده عشان يطلعوا الريحه بتاعتهم. ونقلب الكلام ده كويس جدا وننزل بيهم على الصينية، على صينية الأجنحة. شايفين؟ طبعا انتوا لو مش موجودة عندكم الصوصات دي كلها ممكن تضربوا طماطم في الخلاط، ويكون فيها قرن فلفل او احمر عشان يديلها ريحة كده وشمخة حلوة، وتنزلوا بيها على الأجنحة دي. هتبقى جميلة ولذيذة، اللي هي الطريقة بتاعتنا المعتادة اللي احنا بنعملها على طول. لكن الصوصات هنا بتغير وبتطعم الاكل بتاعنا، فاهميني؟ هنا انا حاططها كده على النار وبدات ان انا اسويها. انا مش عايزه كميه صوص كتير، فكل ما لقيتها يعني خلاص الصوص بدا يقل ومحتاجه يعني لسه محتاجه سوي، كنت بزود لها. انا مش عايزه صوص كتير، عايزه يعني ايه، يعني بوله بس كده، فاهميني؟ اهو زي ما انتم شايفين كده سويتها كده على النار كده من فوق لحد ما استوت معايا كويس جدا على نار هاديه، وبعد كده دخلتها الفرن تاخد اللون الجميل ده. وكل شويه كنت بفتح عليها يعني ادهن وش الاجنحه كده من فوق، وبس كده. ما شاء الله جميله جدا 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 فوق ما تخيلوا. لو انتوا حابين تزودوا الصوص عن كده زودوا كميه الميه او الشوربه، يعني زي ما انتوا حابين عشان تغمسوا بها الرز. انا كنت عايزاها بالشكل ده كده. شايفين؟ ما شاء الله جميلة جدا جدا. عايزاكم تجربوا الطريقة دي بجد هتعجبكم فوق ما تتخيلوا. ده كده كان فيديو النهاردة، يا رب يعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.